يا الله انا هيك بيدنا بلا شغل بلا مصروف بلا مصاري. طب انا ليش تعلمت؟ ليش خدت شهادة؟ ايه روحي ابرمي على الشغل، مين ماسكك؟ إيه ما خليت مجلة، ما خليت TV، ما خليت تيك توك، ما خليت وظيفة. ضروري ولا مكتب؟ لكن شو بدي اشتغل؟ ايه روحي اشتغلي لك شي مطعم. بعد كل هالشهادات وكل هالعلم وكل هالتعب روح اشتغل بمطعم؟ ايه معك شهادات بس جربانة وما معك تاكلي، ايش استفدنا؟ يعني هيك قلتي؟ ايه روحي كلي، او الله الله يرزقك. حتشهد علي شوي. مرحبا مرحبا عمو. اهلين مارينا، بدك شاورما دجاج او شاورما لحمة؟ لا هي ولا هي. لكن شو جاية تعملي هون؟ بدي اشتغل، الله يخليك الله يخليك أمانة بدي اشتغل الله يخليك. إيه شو بدي شغلك انا؟ أنا معي شهادة جامعية، نقي لي وظيفة عندك. قلتي لي شهادة جامعية؟ اروح امسح التابلت لكن. امسح الطاولات. طيب هلا بفرجيك. مرحبا مدام، بنصحك إذا ما طلبتي أكل ما تطلبي، لأن أكل مو طيب أبدا. وما بس هيك وسخين. مين شغلك هون؟ ليه عم تسألي؟ أنا تالا صاحبة المطعم. بعرف أكلناها. ما قلتي لي مين شغلك هون؟ العو الله لا يوفقك، خربتي بيتي. امشي امشي هلا بندبر شغل سوا.